طب معلش استاذن حضرتك عشان تليفون. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. استاذ نجيب، ازي حضرتك؟ الحمد لله. دكتور احمد، ازي حضرتك؟ اهلا بيك. اهلا بيك. اولا مبروك الديكور الجديد. ربنا يخليك. الله يخليك. ثانيا بقى عندي سؤالين للدكتور احمد بعد اذنك يعني. اهلا بيك. دكتور احمد، لا قدر الله لو الواحد اتخبط في راسه ولو حتى خبطه خفيفه وفي وعاء دموي ضعيف ممكن ينزف، ايه احتمالات حدوث مضاعفات من هذا النزيف؟ وايه الاعراض اللي تظهر على الشخص لو لا قدر الله في نزيف؟ دي اول حاجه. السؤال الثاني يا فندم بقى، احنا عارفين ان عمليه الغده النخاميه لا قدر الله بتجرى من الانف، فهل يتم استئصال الغده في حاله وجود ورم؟ وازاي الجسم بيتعامل بعد استئصالها؟ في هدم هرمون تعويضي مثلا او حاجه؟ حضرتك السؤالين كده وصلوا؟ وصل. ماشي يا فندم، كتر خيرك. سلام على عليكم. حضرتك. سؤالين سلام حلوين. عليكم. طبعا سؤالين بس نرد عليهم سريعا عشان نقدر نوري الناس الفيديو. تمام. اتفضل. اول حاجه هي حكايه الاصابه دي، سؤال مفتوح جدا وكل حاجه يعني ممكن نجاوب عليه في كتاب، بس هو باختصار ممكن النزيف ما يعملش اي حاجه. يعني ممكن حد يكون عنده نزيف في المخ بسبب اصابه وما لو يشعرش بأي صور شيء. وما يشعرش باي حاجه، يبقى عنده صداع خفيف او بيتفاوت حسب درجه احتمال الشخص اي الم في الدنيا. ليه ايه ارتباط ان لما حد بيتخبط في دماغه او بتاع يقول لك رجعت، اقول لا طب تمام؟ ايه علاقة الترجيع بالمخ، بارتجاج المخ؟ لا، بارتفاع الضغط جوه الجمجمه. حكايه النزيف بقى عشان بس ما اقولش المعلومه مجتزأه، بس النزيف ده اللي هو الدم خرج بره الشريان. الجلطه الدم وقف في الشريان. تمام. هو امراض الاوعيه الدمويه بين الاثنين دول. يا العرق اتقطع فنزل دم، يا العرق اتسد فحصل جلطه. كل تمام. امراض الشرايين كده. فلو نقطه دم صغيره مش هيشعر بحاجه، وطالما هو ما شعرش بحاجه غالبا مش هيكون في مشكله. حلو. غالبا مش هيكون في مشكله. انما احيانا لو طفل صغير ولا حاجه ما هو مش هيشتكي، ما بيعرفش فلذلك يشتكي. بنحب دايما ان هو برضو يتشاف. شفنا حاجات وبيكون فيها نزيف وبيزيد واحده واحده، فهو لما يجي لنا لما يشتكي ممكن يكون في حجم كبير جدا ونبقى مستعجلين. يعني هو وقع امبارح بالليل، كان لسه عندنا حاله من قريب كده، وقع امبارح بالليل، فهم قالوا دي وقعه بسيطه ومش عارف ايه، فجم الصبح لما لقوا ان البنت مثلا صحت بصعوبه شويه، بس صحت بعد كده بقت حلوه. صورناها لقينا فيها تجمع دموي جراحي ويحتاج بس هي للتفريغ. كويسة. وهي كويسه وعملت كل حاجه، بس احنا في فتره مثلا زي اللي احنا فيها دي بتاع كوفيد، المريض لما بيجي الاستقبال بياخد زمن في كل حته في العالم طبعا لغاية ما علشان يكشفوا يتعمل له عليه تشيك اب ويطمنوا ويتشاف عليه. كويس. فهو لو جاي حالته حرجه يبقى هو كده بيضيع على نفسه، يعني بيحط نفسه في منطقه هو كان ممكن يجي بدري عن كده شويه. صحيح. اللي حضرتك قلتيه بقى، لو ارتفع الضغط جوه الجمجمه، ده مجموعه اي مرض في الجمجمه يضيف كتله داخل الجمجمه ايوه. هيرفع الضغط جواها لان الجمجمه مقفوله. تمام. فاذا ارتفع الضغط داخل الجمجمه بيعمل مجموعه من الاعراض والعلامات المشتركه تشترك بقى، لو هو نزيف، لو هو ورم، لو هو زياده في السائل اللي في الجمجمه، تمام. اللي في المخ، تمام. لو هو المخ نفسه ورم. اه. حضرتك قلت ارتجاج المخ، والمخ اذا اترج ممكن يحصل ايه؟ ممكن يحصل له تورم، صحيح. زي ما واحد خبط في ايده بالظبط. هتورم. تمام. بس لما تخبط في ايده بتورم فين؟ في الهواء. طب لما مخه يورم فين؟ جوه داخل. ملوش مكان. فبيعمل الاعراض دي. تمام. الاعراض دي منها بقى اللي هو القيء، منها الصداع، دوخة، يعني عدم اتزان. بالظبط. يعني حسب بقى مراكز المخ المتأثرة ممكن يحصل مشاكل ليها علاقة بالمركز المصاب. تمام. يبقى اذا الاعراض متفاوته جدا، ممكن من اول اعراض ارتفاع الضغط لحد بقى ان مثلا النزيف ده جاي في منطقه الايد والرجل، ممكن الايد والرجل يقفوا، جاي في منطقه الكلام يتاثر وهكذا. طيب الغده النخاميه سريعا بس عشان نعمل الفيلم. هو عارف ان احنا الاستاذ عارف ان احنا بنشيلها من الانف. وده احد الطرق المفتوحه اللي الجراحه اختارتها، بدل ما تفتح في الجمجمه اختار ان هو يدخل من الانف علشان يوصل للغده النخاميه، باعتبار ان هي مكانها داخل الجمجمه فوق الانف مباشره، فيقدر بسهوله يخش من طريق الانف. فهو بيسال هل احنا لما بنشيل ورم في الغده النخاميه بنشيلها؟ بنشيل الغده نفسها. الاجابه لا. الغده النخاميه دي احد وسائل المخ في السيطره على الجسم. طبعا. هو بيسيطر على الجسم بحاجتين: بالاعصاب اللي هو موصله لحد صباع رجلينا. تمام.
وبالهرمونات. الهرمونات صحيح. بتشتغل على كل حاجه، فهو عنده مايسترو بتاع الهرمونات اللي هو الغده النخاميه. فاحنا لو شلناها بنلخبط الغده الدرقيه ونلخبط سيستم كله. نلخبط كل حاجه. كل الغدد في الجسم تقريبا. تمام. فاحنا لا، مش بنشيلها، احنا بنشيل الورم ونسيب الغده النخاميه. بالعكس، ده هو احيانا قد يختار الطبيب ان هو يترك جزء من الورم اذا كان ده في منفعه للمريض، واحسن ما يشيل الغده النخاميه ويعيش بيه عادي. ويعيش بيه، او يشيله مره تانية، او تمام. حسب يعني. انما اذا اتشالت او اذا اصيبت او اذا اتاثرت، وده شيء غير مرغوب، فساعتها ممكن يكون في هرمونات تعويضيه لكل بقى الهرمونات اللي بتفرزها الغده النخاميه.